حكمة الحلقة النهاردة هو الواصل لا يلتفت والملتفت لا يصل. 5 أعداء في حياتك يتسببوا في فشلك. للي ما يعرفنيش منكم، أنا أحمد خير، دي قناة التجربة اللي بتتكلم على كل التجارب اللي إحنا ممكن نكون بنمر بيها يوميا وإزاي نواجهها ونحلها وننجح في حياتنا. يلا بينا نتعرف على موضوع حلقة النهاردة. طب يا ترى ايه ال5 اعداء اللي احنا ممكن نكون بنواجههم؟ الحاجة الاولى وهي الشك. والشك يمكن من أسوأ الأعداء اللي أنت ممكن تواجههم في حياتك، لأن الشك ده أنت ممكن تكون وصلت لمرحلة إن أنت قربت تنجح وبعد كده تشك هل أنا ماشي في الطريق الصح؟ هل فعلا ده هيؤدي للنجاح؟ وبعد كده تقف وتضطر للأسف تسيب الحاجة، وممكن تكون خلاص كنت على وشك إن أنت تنجح. زي ناس كتير جدا ممكن تكون ماشية في اتجاه معين وبيحبوا الحاجة دي وعايزين يكملوا فيها، لكن كل الناس اللي حواليهم يحبطوهم أو يحس إنه بعد فترة ما جابش المردود اللي هو عايزه، وبالتالي بياخد خطوة ورا، ممكن أصلا يسيب الموضوع كله، وهو ممكن يكون على بعد خطوة بسيطة جدا إن هو ينجح في الموضوع ده. اوعى تسمع لأي حد يحبطك في حاجة أنت بتحبها، مادام أنت بترضي ربنا ومادام إن أنت ماشي في طريق صح، فأنت اوعى تسمع لحد وكمل في طريقك. وده بينقلنا للنقطة التانية وهي النمطية السلبية. وإيه هي النمطية السلبية؟ هو مصطلح يعني ممكن يكون معقد شوية، لكن للأسف المصطلح ده بقينا نقابله في حياتنا كتير جدا وتقريبا يوميا، وهي ان الناس كلها لازم تكون شبه بعض. دلوقتي انت ممكن تدخل على السوشيال ميديا تلاقي معيار للنجاح او السعادة، تلاقي ناس متصورة صور حلوة وانت تحول ان انت عايز تبقى زي الناس دي. وعلى فكرة انت محدش بيشدك للموضوع ده، انت داخليا بتلاقي نفسك عايز تبقى شبه الناس دي، او ان انت شايف ان ده معيار السعادة. او تلاقي بيوت كتير بتحصل فيها مشاكل عشان الناس دي بيتصوروا في مكان معين فاحنا لازم نكون زيهم، او فلان الفلاني بيعمل حاجة معينة فأنا لازم أكون زيه. الكلام ده ممكن يؤدي لفشلك، لأن أنت ممكن ما تبقاش عارف اللي ورا الكواليس دي إيه. والناس استحالة يبقوا شبه بعض، ما كانش ربنا خلقنا مختلفين، وحتى صوابع الإيد ربنا خلقها مش زي بعض، هي مختلفة عن بعض. لذلك اوعى تبقى زي الناس. زي قصة كانت مذكورة في كتاب إن في واحد دخل قرية وكانت القرية دي كلها عمي وهو الوحيد اللي كان بيشوف، وأول ما دخل عليهم وابتدى يمشي ابتدى يحس إن هو غريب وسط الناس، والناس عرضوا عليه ان هم يشيلوا عينيه عشان يبقى زيهم. اوعى تقع في فخ النمطية السلبية، وحاول تعمل الحاجة اللي انت بتحبها والحاجة اللي من وجهة نظرك شايفها تسعدك. والوقت ده يمكن من اكبر عوامل النجاح او الاعداء اللي ممكن تواجهه. ازاي؟ دلوقتي في حكمة او رسمة معروفة جدا للفرق ما بين الشاب الصغير والراجل الكبير والراجل العجوز. الشاب الصغير بيبقى عنده وقت وعنده طاقة لكن ما عندوش فلوس. الشاب الكبير بيبقى معاه فلوس ومعاه طاقة لكن ما عندوش وقت. أما العجوز بيبقى عنده وقت وبيبقى عنده فلوس لكن للأسف ما بيبقاش عنده طاقة. أنا عايز أوصل لإيه؟ معظم الأثرياء في العالم بيشتروا الوقت بالفلوس. يعني إيه؟ يعني ممكن تلاقي مثلا الراجل الثري ده في مشوار، مثلا حاجة مصلحة بيعملها أو حاجة معينة إحنا بنعملها، تلاقيه مكلف واحد بيعمل الحاجة دي وبيروح المشاوير دي بمبلغ مالي عشان ما يضيعش وقته، وعشان هو عنده حاجات أهم ومقدر قيمة الوقت، وبالتالي هو كده اشترى الوقت بالفلوس. احنا دلوقتي بنقضي كام ساعة في اليوم نقعد على مواقع التواصل الاجتماعي، بنضيع وقت طويل جدا في ان احنا ممكن كل يوم تخصص من وقتك ربع ساعة او نص ساعة تتعلم حاجة مفيدة. الوقت ده انت ما تستقلوش، لان ربع ساعة ونص ساعة كل يوم يعني 15 ساعة في الشهر. زي ما ظاهر قدامكم المسألة الحسابية دي، وهي اللي بتشير ان كل يوم في 365 يوم بتعمل حاجة بسيطة، الرقم يتحول لكده في اخر السنه. لكن في حين ان انت لو كل يوم ما بتعملش حاجه مفيده، حول في اخر السنه للرقم ده. طبعا اكيد كلكم تسمعوا عن شركه كوداك بتاعه الكاميرات. الشركه دي فضلت رقم واحد في سوق الكاميرات لمده 100 سنه، لحد ما جت سنه 1984 اتعرض عليها ان تغير طريقه الفيلم في الكاميرات لكاميرا رقميه، لكن الشركه شافت ان الموضوع ده خيالي وعمره ما هيحصل، واكتفت بفلوس دعايتها بس في الاعلانات وما بصتش قدام وبصت تحت رجليها. في خلال اقل من 15 سنه شركه سوني كانت بقت فوق شركه كوداك وعدت مبيعاتها، وشركه كوداك مبيعاتها قلت جدا وما حاولتش تطور من نفسها. لكن بعد ايه كانت شركه سوني هي اللي استحوذت على السوق
وحاليا شركة كودك أفلست. ده بيوصلني للنقطة اللي أنا عايز أتكلم عليها، وهو إن أنت لازم تطور من نفسك. يعني ما ينفعش تقول أنا خلاص وصلت للعلوم والمهارات الكافية اللي تفيدني في حياتي، بعد كام سنة هتظهر حاجات جديدة وبالتالي المجال أو الحاجة اللي أنا بارع فيها هتبقى بقت قديمة وفي مجالات أجدد، وبالتالي مش هلاقي وظيفة أو مكان يرضى بيا لأن أنا بقيت زي ما بيقولوا دقة قديم. لذلك حاول تطور دايما من نفسك. على فكرة الناس الكبار والشباب الصغيرين الفرق بينهم مش اختلاف أجيال، هو الفرق بين الناس الكبار بقى عندهم نمطية معينة في التعامل مع الأشياء وما حاولوش إن هم يطوروا نفسهم في بعض الأشياء. في الحقيقة ممكن يبقى الكبير أذكى بكتير جدا من الشاب الصغير، لكن الشاب الصغير اتولد أو كبر في وسط التكنولوجيا دي، لكن الكبير ما حاولش إن هو يطور نفسه مع التكنولوجيا دي. خامس عدو أنت ممكن تكون بتواجهه هو الأشخاص السلبية المحيطين بيه. وعلى فكرة الشخص السلبي ده ممكن يبقى جارك، ممكن يبقى حد من قرايبك، ممكن يبقى حد من صحابك، ممكن انت تكون مش قادر تبعد عنه. انت بتحل الموضوع ده عن طريق ان انت بتحيط بيك ناس ايجابيين. زي ما تقول كده انت بتعمل بالانس، ان انت قابلت شخص سلبي او شخص بيوجه لك اتهامات سلبية في حياتك، وبالليل مثلا بتقابل شخص ايجابي او بتقابل اصدقاء محيطين بيك ليهم قصص نجاح. يا ريت لو اي حد ليه تجربة مماثلة يتفضل يكتبها في الكومنتات. شكرا جدا يا جماعة على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.